مساء الخير، ازيكم عاملين ايه؟ انا جاي النهارده ارد على سؤال مهم جدا، ناس كتير جدا سالته لي. علي، ايه هو الفرق بين الفضه والاكسسوارات؟ اعملوا سبسكرايب ويلا بينا نشوف. في 6 فروقات بين الفضه والاكسسوارات، هقولها دلوقتي. اول حاجه ايه هي؟ ان لما الفضه او الاكسسوارات بتبوظ، الفضه ممكن تتصلح، تتلحم عادي خالص، مفيش مشكله. لكن الاكسسوارات مشكلتها انها ولا بتتصلح ولا بتتلحم. ده في اللحامات، تمام؟ مش في التركيبات، في اللحامات، تمام؟ دي حاجة التانية، لو السلسلة طويلة أو قصيرة، آه سهل جدا، مفيش مشكلة، ممكن تطول السلاسل الفضة أو الأنسات الفضة أو تأثر، وبعديها يعني تلبس عادي خالص بأواسيج ذرة صلب وكده. لكن الاكسسوارات بتبقى من الصعب شوية، هي ممكن بس من الصعب شوية، عشان في حاجات بتبقى ناشفة، معادن ناشفة شوية، فبتبقى من الصعب، تمام؟ وإنك عشان تلاقي لها زرة تاني اكسسوارات زيه بيبقى صعب. فدي تاني حاجة، من الصعب شوية إن أنت تلاقيها، اللي هي إيه؟ هو مش صعب إنك تأثر وتطول الإكسسوارات، تمام؟ تالت حاجة، إن الفضة ممكن تبيعها عادي خالص، بعد ما تشتريها ممكن بفترة تبيعها، أي نعم بتقل شوية في سعرها بس تتباع. لكن الإكسسوارات ما تتباعش أصلا. رابع حاجة، إن الفضة بنسبة 95% 90% 95% مش بتسبب حساسية، مش بتسبب حساسية. لكن الإكسسوارات بنسبة 65% بيجي لهم حساسية. ناس كتير جدا من الزباين يقولوا لي علي انا جالي حساسيه بسبب الحلقه الاكسسوارات ده، بسبب كل اللي هو الاكسسوارات ده، عشان بيبقى واصلين نيكل او نحاس او حاجه تبقى نحاس، عشان كده تسبب اخترار في الرقبه، اخترار في الودن. فالكلام ده كله برضو بسبب حساسيه، تمام؟ فدي رابع حاجه. خامس حاجه، في الاكسده. الفضه وارد انها تاكسد، ممكن تاكسد وممكن ما تاكسدش، يعني ممكن وممكن. لو اكسدت بتلم عادي خالص. لكن النحاس او المعادن الاخرى الاكسسوارات، لو لونها راح من طلى النيكل اللي مطليه، صعب جدا، لازم تروح تطليه من جديد، تمام؟ عشان لونها اساسي بيبقى لون المعدن، مثلا لو استانلس يبقى ابيض، لو نحاس احمر يبقى احمر، نحاس اصفر يبقى اصفر، فيرجع اللون ده، فمش بيتلمع ولا اي حاجه لو اسودت. بتضطر تطلي تاني من جديد. فحوار اللون ده في الفضه ممكن يتلمع عادي، حوار اللون في الاكسسوارات للاسف ما بيتلمعش، بيضطر يروح يطلي من جديد. واخر حاجه بقى، وهي هي السادسه، ان الفضه هي قيمه، ان انت لابس حاجه فضه، او ان انت لابسه حاجه فضه، قيمه، معدن نقي، تاني انضف معدن خلق ربنا بعد الذهب في الاكسسوارات. لكن الاكسسوارات دي بتبقى مش اللي هو النحاس والستانلس، معادن دي مش كويسه قوي، بتبقى ليها اضرار كتير وسلبيات كتيره. فعشان كده انا ما بحبش فيها، وبفضل الفضه اكتر بكتير عنها والذهب. ويا رب اكون افدتكم وقلت لكم ايه الفرق بين الفضه والاكسسوارات ومميزاتهم وعيوبهم. حد عنده اي سؤال يكتبه في كومنت وهرد عليه على طول. شكرا.